السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد. النهارده معاكم جيهان، وهنتكلم النهارده ونتعلم فكره جديده للشال دوت. ان كان عايزه بجيوب او من غير جيوب. يلا بينا مع بعض نواصل فكره النهارده وشال النهارده. هنبدأ مع بعض النهارده فيديو. الغرزة النهاردة عبارة عن 65 بوصة. وطول الشال 65 بوصة، أو الكوفية بحوالي 290 سلسلة. سلسلة كروشيه. تمام. وكمان ممكن تعمليها مقاس أصغر شوية، يعني 56 بوصة، وده بيعمل لك 250 سلسلة زي ما انت عايزة. واللي عايز يعرف تفاصيل اكتر يكتب لي في التعليقات، وانا هوصله، يعني هقول له كل حاجه عايزها. ماشي. الشال بالعرض يا جماعه، مش بالطول، عشان الغرزه بالعرض. دلوقتي هنعمل مثلا الحابب كمان هو بيشتغل. في حد بيغلط في العدد، ممكن نعمل ماركر كل مثلا 20 30 40 50 سلسله. اعملي ماركر او علامه بالخيط، باي حاجه معاكي، بالبلاستيكات اللي انا وريتها لكم قبل كده في الفيديوهات. دي عبارة عن زي دبوس، مشبك، يعني دبوس قصدي، بكليبس بس بلاستيك، تمام، عشان ما يجرحش الخيط. هنبدأ مع بعض فيديو النهاردة، وهنعمل مثلا أي عدد سلاسل عشان عينة صغيرة هنعملها لكم. نعد السلاسل: 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. على فكرة يعني عدد السلاسل اللي انت ممكن تعمليها، لو زاد معاكي او نقص شوية او غصب عنك فمش مشكلة. احنا بنشتغل على السلاسل، مش بنعمل غرزة حشو او غرزة عمود او اي حاجة، فبنشتغل على السلاسل. فممكن في الاخر لو زاد معاكي السلاسل سلسلة او اتنين، فانت بتقطعي الزيادة، مش مشكلة، مش هيحصل اي حاجة. تمام. يعني دي ايه؟ عشان محدش يبقى قلقان بالعدد السلاسل اللي بيزيد معاك. هنبدأ مع بعض. أول نسيب سلسلة وندخل في التانية ونعمل غرزة حشو. تمام. وبعدين 1 2 3 ناخد الخيط ونيجي 1 2 3، وفي الرابعة هنا نعمل غرزة حشو، ونعمل 1 2 3، ونيجي هنا 1 2 3، وفي الرابعة هنا نعمل غرزة حشو، 1 2 3، 1 2 3، غرزة حشو، 2 3، 1 2 3، غرزة حشو في الرابعة، 1 2 3، 1 2 3، وفي الرابعة هنا غرزة حشو، 1 2 3، وفي الآخر هنا غرزة حشو. تمام. عملنا كده مجموعة السلاسل بتاعتنا، بس هنا المفروض نزود سلسلة. مش مطلعش 25، يعني نطلع 26. تمام، عشان سيبنا سلسلة هنا في الأول. فهنبدأ مع بعض وهنطلع معاكم. هنطلع 1 2 3، ونلف الخيط وندخل في نفس المكان هنا ونعمل غرزة عمود بلف. تمام. وهنيجي في غرزة الحشو دي ونعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلف. ناخد الخيط وفي الغرزة اللي وراها بنعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، والغرزة اللي وراها برضو عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة، عمود، 2 عمود، 3 عمود، اللي وراها برضو عمود، 2 عمود، 3 عمود بلف. وبعدين برضو الغرزة اللي في الآخر هنا
عمود واتنين عمود في نفس المكان بالشكل ده. تمام. بنطلع سلسلة وبنلف الشغل وبنيجي هنا في نفس المكان نعمل غرزة حشو. تمام. بنعد 1 2 3 وبنيجي هنا في العمود اللي في النص. تمام. هنا عمود وده عمود اهو. بنيجي في ظهر العمود كده ندخل نعمل بريد امامي وناخد الخيط وبنطلع نعمل ايه غرزة حشو. بنعد 1 2 3 وبنيجي هنا في العمود اللي في النص بندخل كده بنعمل بريد امامي بس ايه مش عمود بلفة غرزة حشو. تمام. 1 2 3 وبنيجي برضو في اللي وراها بندخل بالشكل ده وندخل من تحت ونطلع بغرزة حشو وبعدين 1 2 3 ندخل من تحت اللي في النص بالشكل ده وغرزة حشو 1 2 3 وبنفس الطريقة كده وفي الآخر بنطلع 1 2 3 وبناخد الخيط وبنشتغل أول عمود بلفة وبنشتغل العمود التاني في ال3 سلاسل السلسلة الأخرانية بالشكل ده عمود بلفة. بنطلع نفس القصة اهي وبعمل 1 2 3 بلف الشغل وباجي اعمل العمود اللي وراها بشتغلها كده وبعدين باخد الخيط وباجي في غرزة الحشو هنا وبشتغل عمود بلفة 2 عمود بلفة 3 عمود بلفة في نفس الغرزة واخد الخيط وبرضو ادخل في غرزة الحشو التانية بعمل عمود 2 عمود 3 عمود بلفة وهكذا في كل الغرز الحشو بتاعتي. بطلع وبعيد نفس الخطوات بتاعتي بتاعت شغل السطر بتاعي بعيده وبكمل كل غرز الحشو ب3 عمود بلفة بالشكل ده. تمام. باجي اعمل في الاخر هنا في الغرزة بتاعة الحشو بدخل اعمل عمود و2 عمود اهي بالشكل ده. زي ما بدأت ب2 عمود بطلع ب2 عمود. شايفين الغرزة عاملة ازاي وبطلع اعمل غرزة حشو وبلف الشغل وباجي اعمل نفس المكان هنا غرزة حشو وبعد 1 2 3 وباجي هنا بدخل في الغرزة اللي في النص العمود وبعمل غرزة حشو وهكذا. انا ببدأ اكمل تاني الشغل بتاعي اهي. شايفين غرزة عاملة ازاي وبرزة معايا بالشكل ده. كمان الظهر بتاعها اهو شايفين شكله عامل ازاي بالشكل ده وبتطلعي بالغرزة زي ما انت عايزة اهو. تمام اهي. شايفين الشكل عامل ازاي بتاع الكوفية. طبعا علشان هي الخيط فيه لكرة شوية فبتمط معاكي. شايفين الغرزة اهي. طبعا بالعرض معاكي بتشتغلي بيها اهي الغرزة وادي ظهر الغرزة. شايفين ده الظهر وده الوش وده الظهر. تمام. ده الظهر بتاعنا يا جماعة. ده الظهر عشان في خط في النص بالشكل ده اللي هو ظهر الشغل بتاعنا وده الوش بتاعنا اهو اللي هو عبارة عن غرزة الحشو اللي هي بريد امامي شكلها من قدام بناخد غرزة العمود بنشتغلها بغرزة حشو من قدام اهي. ده الوش بتاعها وادي
اهو بروزة اهي. معايا. ان شاء الله يكون الفيديو النهارده عجبكم، والفكره جميله وسهله برضو، وزي ما تعودنا مع بعض كل غرزنا كل شغلنا سهل جدا. الى اللقاء ان شاء الله، ونسمع بعض. اللايك الجميل بتاعكم يسعدني جدا. مع السلامه، ونشوفكم باذن الله في فيديو جديد.